القصيدة ردا على قصيدة الشيخ عايض القرني في مدح الدواسر. أقول أهدي سلامي لشيخ العلم والملة، يشكرك جمع الدواسر كل رجالي، يشكرك شيخا على العادات من حلها قصيدة جبتها كالسكر الحالي. يشكرك شيخا على العادات من حله قصيدة جبتها كالسكر الحالي، واجب علينا نرد الشكر ونجله، والشكر موصول لك يا شيخنا الغالي. درس وعانق جبال طويق واحتله، بعلمه اللي نفع به كل جهالي، والمال لاجل الفقارة ينفقه كله، ما هو من اللي يصر القرش وريالي. مسخر الوقت لاجل الدين ما مله، يقرا ويتعب على العدلات ما مالي. والطيب واجب علينا طبع وجبله، من عصرنا الاول وفي عصرنا التالي، والعود الازرق يبار الهيل بالدله، وسوالف العز والتاريخ بقوالي، والكل يدرى لسانه ما يجي الزله، والكل يدرى لسانه ما يجي الزله، يرفع مقامه من النمه ونقالي، وهذه واجد نعد منها ما انتهى لله، وهذه واجد نعد ما انتهى لله، مسجله والحقائق عدل تنقالي، وبختصر في كلامي وانهي الشله، حنا عمى عين حساد وعيالي. وسلامتكم الشاعر معجب حمد العمار، اهداء للشاعر الشيخ الدكتور عايض القرني.